اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى هنعمل شوية فول كده للسحور، حاجة بسم الله ما شاء الله، بجد شكل وريحة وطعم تحفة جدا. وهنعمل كمان الدقة بتاعة الفول، بس دي حرية شخصية، لو مش عايزة تعمليها فاوكي، مفيش اي مشكلة خالص. تعالى اقولك بقى على طريقة الفول او المكونات بتاعة الفول. كان معايا كوباية من المج اللي هو بتاع الشاي الكبير ده، معايا كوباية من الفول المدشوش غسلاه كويس ومصفياه، ومعايا برضو كوباية من العدس الأصفر غسلاه ومصفياه، ومعايا معلقة صغيرة من الكركم ومعلقة صغيرة من البابريكا، ونص ليمونة عادي بقشرها كده، بس طبعا تكوني غسلاها كويس، ومعايا حباية من الطماطم. الفول بقى تكوني حاطاه في قلب المية من بالليل لو انتي هتعمليه مثلا الصبح. لو هتعمليه بالليل فتحطيه يعني تبليه في قلب المية يقعد 12 ساعة. ده كان كيلو من الفول، كل ما تبليه مش هياخد وقت معاكي في التسوية. وكمان الحباية بتاعته لما بتحطيه في المية الحباية بتاعته بتكبر كده، وبتبقى يعني جميلة، بتبقى لونها فاتح كده، بتبيض شوية بس. وبعدين بقى طبعا هتجيبي الفول اللي هي الحباية بتاعته تكون عريضة، مش الصغيرة خالص يعني. حطينا الفول، طبعا لو عايزة تعمليه في دماسة فما فيش مشكلة، لو مش متوفر عندك دماسة فاعمليه في حلة. انا حبيت اللي انا اعمله لكم في حلة، مع ان انا متوفر عندي الدماسة عادي، بس علشان نبسطها بس على الناس واللي هم ما عندهمش آه، دماسة، يعني عشان يدمسوا فيها، فممكن تدمسيه في الحلة مفيش اي مشكلة. حطينا كل المكونات اللي كانت معانا، وطبعا هنحط مية تكون سخنة، مش مية من الحنفية كده او مية عادية، لازم أن تكون مية سخنة. ولما تيجي تزودي الفول مية، لازم أن تكون المية برضو سخنة بتغلي، ما تكونش مية عادية. لو مية عادية هتخلي الفول بتاعك يبقى غامق. طبعا حطيناه على النار، هتوطى عليه خالص على درجة حرارة تكون متوسطة كده، وسيبيه بقى ايه يستوي براحته. كل شوية هتكشفي كده تقلبي الفول علشان ما يلزقش، وتشوفيه لو عايز مية هتزودي مية تكون بتغلي. تعالي نعمل بقى الدقة بتاعة الفول، دي حرية شخصية، مش عايزة تعمليها فمفيش اي مشكلة. كان معايا فلفل حامي على بارد، هو يفضل اللي يكون فلفل احمر، حتى لو مش حامي بس يكون فلفل احمر عشان الشكل يعني، بس انا ما كانش متوفر عندي في الوقت ده. وحطيت كزبرة خضراء، زي كوباية كده من الكزبرة الخضراء، وحطيت توم وحطيت ليمون وكمون وملح بس، وخل، يعني معلقتين 3 كده من الخل، مش اكتر من كده. بس هنضربهم كلهم كده في قلب الكبة، وبعدين هن ايه كده هيكون الدقة بتاعتنا جاهزة، فيها الخضار، فيها التوم، فيها الليمون، وفيها الخل، وفيها التوابل بتاعتها. في الوقت ده كان الفول يعني قرب الهوا يستوي شوية. بعد ما استوى طبعا هنشيل الطماطم والليمون اللي احنا كنا حاطين. طبعا الطماطم يعني استوت خالص مع الفول. هنشيل بقى الطماطم وهنبدأ بقى، بصي الفول بجد يعني لونه تحفة جدا في الحقيقة، احلى من كده كمان، لان الكاميرا ظالمة لون الفول الحقيقة يعني. وريحة بقى تحفة جدا. انت ممكن يعني تستكفي بالفول لحد كده وما تعمليش الدقة، عشان في ناس كتير مش بتحبها يعني. تعالى اوريكي بقى الفول اللي كان مستوي ازاي، شايفين؟ كان مستوي جدا جدا، وما خدش وقت كتير، ما خدش وقت كتير علشان انا كنت حطاه في قلب الميه من بالليل، وعملت وبدات اللي انا يعني احطه على البوتاجاز كان تاني يوم الظهر، فما خدش وقت يعني بالكتير. اصلا كان بعد العصر قبل المغرب كنت طافيه عليه. بس هنحط بقى شويه من الزيت، وبعدين هنحط من الدقه والطحينه، دي حريه شخصيه، الطحينه والدقه دي في ناس مش بتحبهم. بس كده يكون طبق الفول جاهز معانا، بجد طعم وشكل وريحة تحفة جدا. اتمنى ان انتوا تجربوه، هيعجبكم جدا، ويوفر ما انتوا تشتروا من بره، ويبقى ينفع في السحور بقى وحتى في الايام العادية في الفطار. طبعا اما تيجي تاكلي هتقلبي بقى الايه الطحينة مع الدقة كويس، وبألف هنا وشفا.
بس كده، اتمنى لا يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو متنسوش لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ ابرار. اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.